بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة. ما شاء الله. ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه. بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر. ما شاء الله ما شاء الله. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. زبردست. بارك الله. ما شاء الله. بارك الله. جزاكم الله. ما شاء الله ما شاء الله.